هسه ما مقتنعة. اريد ميرا ما المواعين مقتنعة. كلها هاي الزايدة كلها زينة. تلبس. شنو ما مقتنعة؟ هسه دقيقة، دقيقة. توترت. لا احسها ما مقتنعة. مقتنعة لا؟ لا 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 لا. ورده ذهب. انا اعتقد أعتذر، انه اسحب اكو كلامي. شيء بس انه okay okay طبعا. okay. احنا مسيطرين. حلو. اسود. حلو حلو. إيه. مو انا شفتها صافنه okay. هيجي حسيتها ما مقتنعة. لو قايله غير بس شيء كله خربه. زينة شكلها صارت عصبية اخر 3 دقائق. شنو هاي؟ هاي شنو هاي ليش؟ اخذ لك اخر مرة. طباخي إيه. يلا اخر 3 دقائق شباب، اطباقكم لازم تكون جاهزة. اللي طلبها الشيف خلدون اكيد حسب النكهات من اللي السرعة يريدها دقيقة الشيف قولي لي. خلدون. ما ندري، زينة وجهت لا حيدر ما صح؟ كبير. ميرا وجهت احمد صح؟ القرار قرار الشيف خلدون. بعد شوية هذا؟ احنا راح نشوف، واكيد اكو تقييم على اساس النظافة، الاكلة، النكهة وال garnish. شباب دا يستعدون باللحظات الاخيرة من الوقت. احمد، ما بقى وقت. المتبقي. خليهن هيجي وحده فوق يجهزون الثانية الأطباق. كانما بس مو كاملة. لا هيجي تنسون يعني يا هيجي. شباب، اعتنوا شوف شوف بالاطباق. اصابعي. كل الزين حتى العين تشوف هذا وأنا وتشبع ما وتقتنع. ذبهن ذبهن ذبهن، ما حد يشوفهن. شوية بال sink بعدين. بال counter باي قولي مكان. والله يلا. نسيت شيء؟ البوتيتا خليتها بسرعه. ما نسيت شيء هنا؟ نسيت. هذا ما نسى شيء، okay. انت يسوي برود، ما اعرف هو شكراً. هذا الصح لو اني متوترة زيادة. okay. شكله بلش يتذكر او ميرا نبهته، ما اعرف. شلون اطلع اني انظف؟ ما يصير. دوقفي. لا ماكو شيء، عشت ايدك، perfect. بس يعني ما لك علاقة. perfect. شباب اخر باع وخر دقيقتين هذا من الكلينكس، الوقت وخر هذا المخصص الكلينكس. لكم. لا اخذوا في شيء هاش منك. باك، لا هاش جيبه. باك. لا، جيبه. لا، ما يصير، والله لا ما جيب يصير. الريده. أنا ما لي علاقة. لا روح اخذه. انت حاير ما اعرف بشنو. شيف، غير وين تنتبه. الشيف؟ وين الشيف؟ وين الشيف؟ شنو، أضربه ممنوع بعد بسكينة؟ يدخل. لا. لا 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 لا. ما ترى ما يصير. دعاء تسمعني لو لا؟ ما يصير شباب هيك. اهدأوا، اخر دقيقتين من الوقت. اعصابك. اعتنوا بنظافة المطبخ يا هواني. ترى ما يصير، ترى ما يصير هيك. بيض الله وجهك. حط الليمون. إيه، شيل وين الطاوه أخلي وهاي الأشياء؟ المنظر، باوع المنظر مالتهم. احمد بسرعة. كل امورك. لا بس اريد امسح اخر دقيقة احمد، استعجل استعجل يا احمد. الفريق الازرق كلها استعجل. استعدت ميرا من هسه. اسرع. استعجل يا احمد، اخر دقيقة، استعجل. ارفع خبصوني بعد، الغراض. خبصوني. ارفع الغراض كلها، يلا. خبصوني خبصوني بعد بعد. اخر خبصوني بعد. دقيقة شباب، اخر دقيقة، اخر دقيقة يا حيدر ويا احمد. الفريق الاحمر والفريق الازرق، اتمنى انه استغليتوا الوقت بالطريقة الصحيحة وطبقتوا كل التعليمات. امسح امسح. اخر امسح دقيقة. الميز، امسح الميز. ال counter بسرعة امسح بسرعة بسرعة. الميز. من ابلش اعد وراها اقول لكم ترفعون ايدكم. يلا 5 4 3 2 1، ارفعوا ايدكم شباب، ارفعوا ايدكم. okay عاشت ايدكم، عاشت ايدكم. لا دي تنفسوا تنفسوا شباب، استرخوا. عاشت.